طيب الصعيدي بيغير، بس مش معنى ان هو بيغير ان هو حاسس ان هو قليل. لا مش لا لا مش قليل، ما هو ده المعنى. قلبت لنا، خليت الرجاله كلها ماشيه تقول انا بغير اه بس واثق فيك، انا بغير اه بس انا راجل يعني وجامد. والله واثق فيك، اقسم بالله واثق فيك. ايوه بس انا بغير. بص يا حبيبتي، ما هي دي بس ال- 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 الشيء الصادم اللي كان لما جيت القاهره جديد. يعني هي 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 اللي اتكتب لها القصيده. أيوة. اصلا كانت بتتعامل مع الموضوع على انه على انه نقص، يعني اللي هو على على اللي هو مالك يا اتش انت بتغير. آه على على انه معيره، يعني اللي هو ايه ده يا هشام انت بتغير. ايوه بغير. ايوه ايوه بغير، لا انا نقصان ولا ضعفان ولا مسؤول ولا سكران ولا زايغ من عين الضي، ولا حد احسن مني في شيء، بس بغير. انت حافظاها على فكره، قولي معايا قولي معايا يلا. ايوه بغير. ايوه بغير. ايوه بغير. لا انا نقصان ولا ضعفان ولا مسطول ولا سكران ولا زايغ من عين الضي. بس منى ركبت الكريستاله يا جماعه، خلاص يلا بينا. ولا حد احسن مني في شيء، ما حدش احسن منك انت في شيء طبعا، ولا حد احسن مني في شيء، بس بغير. واللي قالوا لي غيره الراجل قلة ثقة وقلة فهم خلق حمير. يلا اشرحي انت بقى. غيرة الراجل نار في مراجل، نار بتنور ما بتحرقش، واحنا صعيدة ما بنستحملش، طبعي نحامي وشمسي نحامية وعرقي نحامي، واللي تخلي صعيدي يحبها يبقى يبقى يا غلبة، اللي تخلي صعيدي يحبها يبقى يا غلبة. أصلنا ناس على كد الطيبة، كلنا هيبة، والنسوان في بلادنا جواهر. طب لو عندك حتة ماس كمل انت بقى. ها هتخليها مداس للناس. هو انت ليه بتلبسي اشرام الجخ كده وانت بتقولي حتى اللدغة؟ انا يعني انا بقول الريح عادي، انا بقلد اللدغة. طب لو عندك حتة ماس هتخليها مداس للناس، ولا هتكفلي أوضة عليها بميت ترباس؟ ده انت يمكن تأجر ليها جوزين حراس. يبقى انا لا انا غافل ولا جاهل، كل الفرق ما بيني وبينك اني صعيد ينعل ابو ده اليوم اللي كحل. ها اللي لا ليه اخر ولا اول، اللي طلعت لقيتني صعيدي، لو كان بيدي كنت اعمل لك هندي بريش، واقلب شعري كنيش كرابيش، والبس لك سلسله متدلدله خرزه وقلب. بس ازاي البس لك سلسله وانا بالعاش ولا كان بيقول كده. ثم العبره ما هيش في اللبس، عشان اخواتنا اللي بيلبسوا سلاسل بس. ثم العبره ما هيش في اللبس، اصل المشكله مش في اللبس، اصل المشكله عندك عندك عنادك. اصل المشكله عندك عنادك عندك. قلت حسيبها وبكره تحس، بعده تحس بعده تحس بعده تحس. ده انا لو جبس كنت زعقت. ماشي صداقه وماشي زماله، بس ما جتش على الرجاله، مع نسوان الدنيا كتير. وانا ما بقولش تخصمي الناس ولا تعتكفي وتسكني دير، كل اللي بقوله ها يا اتش بس يا ناس حب التقدير، اني بحبك واني بريدك واني زرعت حياتي في ايدك، واني غزلت بنات الدنيا عقود على جيدك، واني تعبت من التفكير، واني بغير.